السلام عليكم، نتمنى يلقاكم هذا الفيديو في صحة وسعادة. الفيديو اللي غادي نشوف معكم اليوم ولا الطبق اللي غادي نشارك معكم اليوم الكتف ديال الغلمي والخضيره اللي كيجي غزال وكيجي رائع وكيجي لذيذ بزاف وكيجي فتي وما كيجيش ديك اللحم كتجي قاصحة ودغيا وكتجي ناشفة. هذا كيجي فتي وكيجي رطب بزاف وكيجي هشيش وكيجي غزال ما شاء الله. شوفوا حتى التحمار ديالو، شوفوا كيفاش جا منين حمرته في الفران تبارك الله. راه شوفوا غير المنظر ديالو كيفاش كيجي وكيجي فتي بزاف وكيجي لذيذ، مذاق رائع. يمكن لكم نتوما ديروا طبق، يعني طبق التقديم يكون كبير بزاف، لان انا عندي الطبق صغير هذاك الشيء علاش جا، يعني جا هذا داخل في هذا، يعني الطبق جا عندي صغير بزاف هذاك الشيء لينا ما بانش، وحتى التصوير ما عطاهش حقه. المهم كيف ما كتشوفوا راه رافقته بخضيره يعني موجودة في كل منزل. نتوما كتعرفوا بالله حنايا على ابواب العيد الاضحى ان شاء الله، الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحة والسعادة، ونتمنى يلقاكم هذا الفيديو في صحة وسعادة. وما تنساوش تدعموني باللايكات وال partage، وندوزو المقادير والطريقة ديال هاد الطبق هذا اللي كيجي فتي وكيجي رائع وكيجي لذيذ بزاف وكيجي غزال ما شاء الله. غير جربوه، راه المقادير ساهلين، وحتى شوفوا كيفاش كيجي. كنهزو غير بالمعلقه انا، لحقاش انا راه باقي خصني نحطو يعني للناس الضيوف اللي عندي، ما خصنيش نخسر بزاف. انا راني تنهز وتنرجع نقد اللحم. كما كتشوفوا هنايا الخضيره اللي رافقت بها الطبق. المهم دوزو المقادير والطريقة. عندي هنايا كاس ديال الزيت، انا كنستعمل زيت العود، يمكن لكم تبارك الله دابا زيت العود ولات موجودة في كل مكان الحمد لله، على هذه نعمه من عند الله. عندي هنايا معلقه كبيرة تكون عامرة ديال الزبدة، طبعا تكون الزبدة حيوانية، ما تكونش زبدة مارغرين ولا تكون ديك الزبدة، المهم زبدة حيوانية. عندي هنايا تقريبا نص كيلو ديال البصله، هاشيتو غير في ال hachoir، يعني ماشي طحنتو بزاف، ماشي خليتو غليظ بزاف، يعني بين وبين، يعني الطريفات تيكونوا باينين ما تيكونوش يعني مدقدقين كاع. المهم انتم كتشوفوا يعني الطريفات راهم تبارك الله راه كبار. صافي كنديروا كنزيد عليه شوية ديال الملحة، غير شوية ديال الملحة ما تكثروش، لان كيكون انتم كتشوفوا انا كنوريكم هنايا البصله يعني راه ماشي مهاشيه بزاف، راه غير واحد شوية، انا غير دورته غير واحد 3 ديال الدورات هكا في ال hachoir صافي وحطيته. غادي نخلي داك ندير فيها شوية ديال الملحة، غير قبيصه ديال الملحة ما تصورتش ليا داك اللقطة، وغادي نضيفها على فوق النار غير تشحر واحد شوية. راه ما درت لا مقادير يعني لا عطريه لا حتى حاجة. هنايا كما كتشوفوا هنايا الكتف ديال الغلمي، اختاروا الكتف يكون زوين ولا اختاريت انا هاد المليجات ولا هاد الرجيلات اللي ولا السيقان ولا السيقان ديال الحولي باش جا الطبق يعني مكمول، لان باش كتجي يعني كامل يعني الدورة ديال الضيوف اللي عندي. انا ما حيدت منه حتى شي حاجة، خليته هكاك، غسلته ونقيته وخليته بحال هكاك، ما حيدت ليه لا الشحمه ديالو لا حتى شي حاجة من غير النظافة. انتم الشحمه راه باقا فيه، اصلا هو ما فيهش الشحمه بزاف، تطيح واحد شوية تتنزل يعني كيدخلها الطياب. صافي كنضيفوا المقادير التوابل اللي عندي. كيف ما كتشوفوا عندي التوابل هنايا، عندي معلقه صغيرة ديال الخرقوم، معلقه صغيرة ديال السكينجبير ولا الزنجبيل، البزار ولا الفلفل الاسود اللي كيبان بحال التحميره ولكن هو راه الفلفل الاسود. وعندي هنايا الخرقوم البلدي، وعندي هنايا تقريبا شي راس كبير، يعني راس كبير ديال الثومه، تقريبا 8 ديال الفصوص ديال الثوم من بعد ما طحنتهم. الملحة ما تكثروش بزاف، انا هاد الملحة هادي راه عندي ما كتملحش بزاف، يعني ما فيهاش ما ملحاش بزاف، راه واخا كندير بزاف كنكثر الملحة ما كتجيش مالحة. كنضيف الملحة بحال هكا تنحرك، وكنضيف الفخذ ولا الرجل ديال ولا الكتف الصدر عاوتاني، الكتف ديال الحولي. وكنمرق وكنضيفو على فوق النار. كيف ما كتشوفوا كنضيف الكتف ديال الغلمي، هي تقريبا عندي 3 كيلو وشي 600 غرام ديال اللحم. كنضيف الماء حتى كيتغطى كليا، يعني كما كتشوفوا حتى غادي يتغطى ليا اللحم ما يبقاش يبان. انا عندي هنايا طنجره كبيرة، نتوما يمكن لكم تضيفوا في اي طنجره، ما تشوفوش هاد الطنجره هذه راه تتبان لكم صغيرة، ولكن هي راه طنجره كبيرة، راه تبارك الله راه شوفوا شحال هزه ليا راه رجل ديال اولا الكتف ديال الغلمي كامل. كنضيفها على فوق النار حتى كتغلي، من فوق كتطلعها الغليه كنقص البوطه، كنخليها على نار مهيله حتى كطيب على خاطرها. هنايا عندي الخضرة كيف ما كتشوفوا، عندي اللوبيا الخضراء وعندي الجزر. بغيتو نتوما ديروا تنوعوا الخضر، يعني اي نوع ديال الخضر يمكن لكم تنوعوه، ولكن انا درت يعني داكشي خفيف، يعني ما بغيتش نكثر الخضرة بزاف. ضفت هنايا كاس ديال الزيت، عفوا نص كاس ديال الزيت، زيت العود. درت هنايا معلقه ديال الزبدة كما تنقول لكم الزبدة تكون حيوانية باش كتجي بنينه، باش كيتبنن لينا الطياب. كنضيف واحد القبيصه ديال الملحة، صافي، وتنحرك بحال هكا. تقدروا تضيفوا الماء، يعني شوية ديال الماء، تقدروا تخليوها تطيب غير بحال هكا، تنقصوا البوطه وتخليوها كتشحر غير بحال هكا في هاد الزبيده وزويته، كتجي رائعة وكتجي لذيذة بزاف. طبعا الا كان عندكم خيزو طري وهذيك اللوبيا حتى هي كتكون طرية، والا شفتوا اللوبيا ما طرياش يمكن لكم وخيزو تيكون شوية قاصح. هنايا درت جوج ديال الدروس ديال الثومه، قسمتهم على 4 وصافي. غادي نفرقهم في الطنجره، وغادي نضيف الطنجره نسدها ونضيفها على فوق النار كما قلت لكم، نار مهيله ما تكونش مجهده بزاف، ونخليها تتحمر وتتقلى ولا كيفاش كدير ولا كيفاش كتقولوا ليها. انا كما قلت لكم انا عارفه باللي عندي هنايا خيزو شوية كبير، وحتى بانت ليا حتى اللوبيا بانت ليا شوية تتبان عند فيها ديك الخيوطه بزاف. ضفت ليها تقريبا واحد نص كاس ديال الماء، وغادي نضيفها على فوق النار وغادي نخليها تطيب يعني بشوية، يعني ماشي ما تكثروش، يعني ما تجهدوش العافية، غير شي شوية، ونخليوها تتقلى مزيان حتى كطيب، ما كان حتى كتنشف، حتى كتشرب ديك المويها وكيتشرب داك المريقه وكيتعسل داك المقادير لو سميتو داك الجزر واللوبيا كتعسل. هنايا كيف ما كتشوفوا من بعد ما طاب الفخذ ولا الكتف ديال الغلمي، شوفوا تبارك الله كيفاش جا رائع وجا غزال ما شاء الله، حتى المنظر ديالو، ولكن عرفتي المذاق غزال غزال غزال، ما يعني ما غاديش نشكرو لكم. انا نسيت ما ذكرتش لكم، ضفت كما قلت لكم المقادير ولا المكونات اللي ضفت ولا العطريه، ضفت معلقه صغيرة ديال الخرقوم، معلقه صغيرة ديال البزار، معلقه صغيرة ديال الزنجبيل ولا سكينجبير، ومعلقة صغيرة ولا الا عندكم ديال الروزماري ولا كيفاش كيقولوا ديال الازير، الا كان عندكم ازير يكون خضر من احسن ديروه خضر، انا ما كانش عندي، يعني ما كانش كيتواجد عندي. هنا ضفت غير سميتو اليزير يابس وصافي، وكنخليوه كيطيب على خاطرو حتى كيتحمر بحال هكا كيف ما كتشوفوا. خليوه حتى تيبرد شوية. انا كان عندي ما كانش عندي الوقت يعني باش نخليه تيبرد حيت هو باقي سخون، ولكن حاولوا تخليوه نتوما كيبرد باش ما كيطيحش، يعني ما كيتزلعش لكم اللحم. لان اللحم تيكون فتي تبارك الله وكيكون طايب يعني مزيان ما شاء الله. كيجي غزال، عرفتي واحد الطبق كيجي رائع، غير جربوه راه ما غاديش تندموا. صافي تنحيد هاد اللحيمه بحال هكا. بغيتو مثلا تضيفوا بحال مثلا هذاك السيقان ولا السيقان ديال الحولي، من بعد نشرح لكم. كتشوفوا المريقه ولا هاد البصيله اللي طابت، شوفوا كيفاش كتجي معسله. بغيتو تخليوها تزيد تعسل بحال هكا، يمكن لكم تحيد، يمكن لكم تخليوها بحال هكاك، ولا يمكن لكم تصفيوها، هذاك الشيء تيبقى اختياري. هانتوما اللحيمات يعني بغيتو تدخلوا غير هذا دهنوه بالزبده، يعني الكتف بوحدو دخلوه دهنوه بالزبده ودخلوه للفران، وتحيدوا ديك السيقان ديال الحولي. بغيتو تخليوه حتى هو يتحمر، يعني الا عندكم الفران زوين وتيطيب وتيحمر مزيان، يمكن لكم تضيفوه حتى هو مع الكتف حتى هو يتحمر. راه ما تخافوش عليه، راه ما غاديش ينشف، ما تقولوش راه غادي ينشف، انتم غادي نجبدوا لكم راه عرفتي كيجي فتي وكيجي محمر كيجي رائع. ولكن انا راني ضفتو يعني غير تحمر، هو راه طايب، يعني ما حنا ما ناقصناش باش غادي يتشمع ويولي ناشف. حنا بغيناه غير نعطيوه هذاك بحال الشوك، يعني كنسخنوا الفران على درجه الحرارة 200 درجه، باش ملي كندخلوه للفران كتذوب ديك الزبدة وكيتحمر كله. كنقربوه يعني الجهة الفوقانيه، ما كنحطوش على في الجهة التحتانيه، كنحطوه في الجهة يعني الفوق، كنقربوه لحدا العافية ولا لحدا النار. الا كان عندكم الفران ديال البوطه يمكن لكم انتو انا يعني تقابلوه. الا كان عندكم الفران ديال الضو كيف ما كنوريكم انا غطيت هاد سميتو، لحقاش هذا غادي نديرو في سميتو، واخا غادي نضيف مع بعضياته، يعني غادي نخلط ديك السيقان وغادي نخلط حتى مع الكتف. راه غادي انا راه مراقبة، une fois تيتحمر كنشوف ديك السيقان تحمروا يعني خداو اللوين ديالهم، راه كنحيدهم، لان هو كيتحمر ال gigot راه او شنو هو الكتف ديال الحولي، une fois كيتحمر كنحيدهم. الا شفتوا نتوما ديك السيقان تحمروا قبل الكتف، يمكن لكم تحيدوهم قبل ما تحيدوهم، يعني حتى يتحمر الكتف وعاد المهم انا يتحمر ما يتحمر. المهم تحيدوا ديك السيقان حتى كيتحمر الكتف، او تخليو الكتف عفوا يتحمر بوحدو. والا كان عندكم الفران زوين يمكن لكم تدخلوه يعني على نار يعني مجهده، كياخذ ديك اللوين كما كتشوفوا، راه واحد اللوين كيجي غزال وكيجي رائع وكيجي غزال. نتوما غادي تشوفوه يعني وراكم شفتوا في الاول كيفاش جا. انا راه ما حيدت حتى شي حاجة، راه حيدت غطيت غير هذاك باش ما ينشفش ليا بزاف. قلت انا راه تقريبا يقدر ينشف، لحقاش هو شوية كيكون عالي، قريب غيكون قريب للعافيه، غادي يتحرق وغادي ينشف ليا بزاف. حيدت ليه انا بحال هكا. المهم بعد ما دهنته بالزبده دخلته للفران يتحمر، وهنايا كنصفي ديك البصيله. بغيتو تخليو ديك البصيله يمكن لكم تخليوها، بغيتو تخليو المريقه نقية وغير المريقه بحال هكاك يمكن لكم تحيدوا داك البصله بحال هكا كما كتشوفوا، تصفيوها. من بعد كما صفيتها انا وكردوها لفوق النار، كتبقى على فوق النار تكون مهيله باش كتشرب وكتعسل وكتجي رائعة وكتجي غزاله ما شاء الله. غير جربوها الطبق هذا، راه كما كنقول لكم وتنعاود تنقول لكم جربوها، الطبق تيجي رائع وتيجي غزال بزاف ولذيذ ما شاء الله. صافي من بعد ما شفتوها نتوما كتشوفوا، من بعد ما عصرتو مزيان شوفوا المريقه. ولكن هنايا اما كان يعني كنردها تحمر واحد شوية ولا يعني تشرب واحد شوية وتقلى ديك المريقه، ولكن راه عيننا ميزاننا، راه ماشي نخليوها حتى كتحمر حتى كتنشف، راه حنايا كنخليوها غير بحال هكاك، يعني شوية خفيفه. هانتوما غادي تشوفوا، شوفوا ال gigot ولا هذاك الكتف تبارك الله، ولا داك السيقان، شوفوا تبارك الله كيفاش جا محمر، كيجي رائع وكيجي فتي. شوفوا كيفاش دايرة فتي فتي ما شاء الله. انا راه ما بغيتش نقيسو لحقاش غادي نحطو نقدمو للناس، يعني الضيوف، ما بغيتش نخسرو. شوفوا تبارك الله كيفاش كيجي. كيف ما كتشوفوا انا المشكل اللي عندي هنايا، كيف ما قلت لكم في البداية ديال الفيديو، عندي المشكل الطبق صغير بزاف وما هزلياش وجا داكشي، يعني هذا داخل في هذا. يمكن لكم ديروا طبق يكون كبر من هذا، واخا راه هذا الصحن هذا راه كبير بزاف، راه ماشي صغير، راه يعني كبير، ولكن خاص يكون شي صحن يكون ديال التقديم يكون كبر من هذا باش كيجي ما شاء الله وكيجي كلشي باين. شوفوا الطبق كيفاش جا، اللحم كتجي غزاله وكتجي فتية وكتجي كتذوب في الفم، الخضيره حتى هي كتجي معسله وكتجي لذيذة بزاف. هذيك البطاطا انا سلقت البطاطا بشوية ديال الملحة وصوتيتها في شوية ديال الزبدة، راه ما درت ليها حتى شي حاجة، ما درت ليها لا حتى حاجة، غير شوية ديال الزبدة صوتيتها وصافي. والخضيره راكم شفتوا مع شوية ديال الزيت مع شوية ديال الزبدة وشوية ديال الملحة وصافي، وخليتها حتى هي كتحمر ولا كتقلى حتى تعسلات ديك الخضيره ما شاء الله، كتجي رائعة وكتجي لذيذة بزاف وكتجي غزاله. هاد الطبق هذا راه صراحة الله راه كيحمر الوجه. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم واللي يعجبكم هاد الطبق هذا، وما تنساوش تدعموني باللايكات وال partage، وسمحوا لي على هاد الغياب لان عندي شغل وعندي صراحة الله راني ما مسالياش، ولكن مرة كنجي نطلع لكم يعني في المناسبات ديال. شوفوا المريقه، شوفوا تبارك الله، شوفوا المريقه كي كتهبط بحال العسيله، شوفوا تبارك الله. ما تكثرش المرقه، ملي تكبوا بحال هكا غير باش كتبان، عرفتي تيبان مذهب، تيبان تيبري. تنضيفوا غير شوية ديال المرقه بحال هكا، خويطات ديال المرقه باش ما كان نخسروش ديك الخضيره، كتبقى في ما كتبقاش ما كتفزكش ديك المرقه بزاف. كنرافقوا ديك المريقه حتى هي اللي بغى المرقه كنرافقوها مع الصحن. انا ما لقيتش فين نحط ديك المريقه، خليتها غير بحال هكاك. المهم شوف كيف كيجي الطبق هذا، كيجي رائع كيجي غزال بزاف، ونتمنى ينال الاعجاب ديالكم واللي يعجبكم هذا الطبق هذا، راه رائع وبنين بزاف وغير شربوه. وما تنساوش كيف ما تنقول لكم، ما تنساوش تدعموني باللايكات، ونتمنى ينال الاعجاب ديالكم وتبارطاجيو مع الاهل والاصدقاء ديالكم، ونلقاكم في فيديو جديد ان شاء الله. شوفوا كيفاش دايرة، انا راه بغيت يعني نوريكم. شوفوا كيفاش دغيا تيتفرتت ما شاء الله، كيجي رطب وكيجي غزال بزاف، ولكن انا راه ما بغيتش نخسرو لحقاش غادي نحطو للضيوف، ما بغيتش بحال هكا يشوفوه بحال هكاك، لانهم ما تعرفونيش انا راه انا كنصور ولا ما كنصورش، ولا دايرة شي فيديو ولا ما دايرة. صافي تنرجع تنغطيه بحال هكا، انا راه غير بغيت نوريكم. ديك السيقان حتى هما تبارك الله ما شاء الله، جو عرفتي جو فتيين ما شاء الله. انا تنحمق على ديك السيقان، انا ما تنقول حتى شي حاجة، تناكل غير ديك السيقان. المهم نتمنى ينال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو، وما تنساوش تدعموني باللايكات وال partage، ونلقاكم في فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامة، وعيد مبارك سعيد، وكل عام وانتم بالف خير، ونتمنى يدخل عليكم هذا العيد بالصحة والسعادة وطلع عمر بكل ما كتمناه وتحقيق الامنيات ان شاء الله يا ربي.